سلام البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي كتشهي وكتعجب المغاربه كاملين، هو الدجاج المحمر. انا اليوم حمرت غير نص دجاجه بالنسبه لجوج ديال الناس وبالنسبه للمبتدئات، بطريقه سهله وبسيطه وكتوجد في نص ساعه. ما كتحتاجش بزاف ديال المقادير وما كتحتاجش الوقت بزاف، كتجي المرقه معلكه وكتجي بنينه، كتجي محمره. شتو المرقه كي كتجي معلكه، كنزينوها بالزيتون الاسود والاخضر. كنتمنىكم تجربوها. كناخذ الدجاج كنغسلو كنقسموه على الوسط، كنشد الجهه اللي فيها العنق، شتوها كنقسمها على جوج. واحد الجهه وكنغسلو مزيان بالحامضه والملحه، كنسقطرو كنشد الجهه اللي فيها العنق، هي اللي غادي نحمر معكم، والجهه الاخرى غنحتفظ بها. بسم الله على بركه الله. غادي ناخذ النصف ديال الدجاجه، ها هي. غادي نصاوب الشرموله اللي عندي الصوجه، الملح، الابزار، المطرد، الثوم بودر، شويه تاع الزعتر، شويه ديال المليحه، شويه ديال الخرقوم الصفر والقزبر، شويه ديال الزيت، الروميه. كنكب شويه تاع الزيت في الصحن فاش غادي نصاوب الشرموله. كنضيف لها القزبر، كنضيف لها شويه تاع الزعتر غير للتنسيم. الا ما كاينش بلا شويه ديال الصوجه حتى هي لا متوفره ما متوفراش كنستغناو عليها. شويه ديال الثوم بودر، القليل من الثوم بودر او الثوم عاديه، قليل من الابصار، قليل من السكينجبير حتى هو راه زوين الدجاج. بالنسبه للعطريه اختياريه، الاساس في العطريه هو سكينجبير والملحه وخرقوم، شويه ديال الخرقوم الصفر، العواد والمليحه، واحد القبيصه، شويه تاع المطارد اللي عزيز عليه الحار اللي ما زدتش عليه كيبقى اختياري. كنخلطو هاد العطريه هادي، كنضيفو لواحد نص كاس ديال الماء، واحد شويه ديال الماء غير باش نتبلو داك الدجاج ديالنا. القليل من الماء صافي كنخلطو، كنديرو فيه ديك نص دجاجه. تقدروا تستعملوا الدجاجه كامله، انا غير قلت بالنسبه لجوج ديال الناس راه كافيه نص دجاجه. كتبلوه مزيان وكنغطيوه وكنحطوه يبات ليله كامله. الا كنتي بغيتي باش كيجي رطب وهشيش، الا ما عندكش الوقت كديريه في الصباح وكتوجديه في العشيه. الا كان من الاحسن يبات راه احسن، تحطيه في الثلاجه ليله كامله في التحت كيرتاح. هو الدجاج راه جبته من الثلاجه اللي يرتاح ليله كامله، كيجي هشيش ورطب، والصدر كيجي رطب وبنين. يعني غادي تاكل غادي يتكل، ما غاديش يبقى صدر بوحدو، يعني كلشي كيتكل، يعني كلشي كتدخليه التتبيله كيجي رائع صراحه. الاحسن تخليه يبات مرقد. كناخدو بصله محكوكه، جوج ريوس تاع الثومه، الزيتون للتزيين، كنحتاجو الابصار، الملح، التحميره، شويه تاع ورق سيدنا موسى، شويه تاع المروزيه، شويه ديال الهريسه، وشويه تاع الزيت ديال المائده. كناخدو طنجره كنحطو فيها ديك التتبيله اللي بقات لينا من الدجاج، كنضيفو لها الزيت المائده قليل قياس. كنضيفو واحد شويه ديال التحميره اختياري اللي كتعجبو، الضروري تحمر غير كيحمر لينا ديك لاصوص تعطي واحد التحموريه. كنضيفو شويه ديال الملح، شويه حيت ديجا درنا الملحه ما نكثروهاش باش ما تجيناش مالحه. شويه ديال الخرقوم، معلقه صغيره، شويه ديال الهريسه اللي عزيز عليه الحار، انا كيعجبني الحار. هذه الهريسه مطحونه غبره. كنضيفو شويه ديال المروزيه ديال الدجاج، الا كانت متوفره ما متوفراش كنستغناو عليها، راس معلقه صغيره. اهم في العطريه هي البزار والملحه، سكينجبير والخرقوم. كنضيف عويدات ديال
ورق سيدنا موسى الا كانت متوفره. صافي كنحركو التوابل، كنضيف واحد الملعقه ديال الزبده حتى هي كتبقى اختياريه، كتعطي واحد المذاق زوين للمريقه. كنضيف واحد نص كاس ديال الماء، صافي كنخلطو مزيان. كنحطو الدجاج ديالنا، صافي نحركوه. صافي كنضيفو الكناصي والكبيده والعنيق. انا كندير كلشي فواحد الدقه، طيبهم بوحدهم في كاسرونه. من الاحسن كنضيف كلشي فواحد الدقه. هاد راه كنقول لكم الدجاج بالنسبه للمبتدئات هذه هي الطريقه السهله باش تقدري توجدي الدجاج محمر. صافي كنحركو، كنخليه على الصدر ديالو باش نقلبو على الصدر باش يدخل ليه الطياب. هو اللي كيبغي الصدر ولا كيبغي الطياب على الجهه اللي فيها الصدر عاد كنبقى نقلب. صافي كنضيف ديك البصله المحكوكه حكيتها هي وطحنتها هي والثومه. صافي كنحركو وكنديرو على النار. صافي كنديرو على النار تكون متوسطه. صافي كنبقى نحركو مره كنحركو وكنقلبو الدجاج الجهه الاخرى باش يطيب من جميع الجوانب. كنسبقو الصدر عاد كنقلبو على الفخذ. صافي كنحركو، كنضيفو ليه الماء الا شفتوه كح كتضيفوا ليه الماء ضروري باش يطيب على خاطرو. خصو يطيب واحد المده ديال نص ساعه تقريبا. هو الدجاج راه طاب مزيان المده ديال نص ساعه تقريبا ولا 20 دقيقه. صافي كنقيسوه بهاد الفرشيط. صافي كندخلوه في الصدر. الا بالينا راه تما كنقيسو واش طاب ولا لا. صافي راه دخلو الطياب، راه طاب مزيان. شتو صافي كنحيدو الدجاجه من هي المريقه راه غنردوها باقي كح. صافي الدجاج ديالنا راه طاب غادي نحيدوه، غادي نحطوه في الجانب باش نديروه يتحمر. هاد المريقه نردوها توكح شويه باش تهلك لينا. كنشد الدجاج ديك نص الدجاجه كندهنها بشويه ديال التحميره وشويه ديال الهريسه وشويه ديال الزبده كنخلطهم مزيان. الا بغيتو تستغناو على الهريسه كتستغناو عليها، والتحميره كتعطي واحد اللمعه واحد الحموريه. الدجاج ديالنا كيجي محمر. صافي كندهنوه بالزبده. الا بغيتو تقليوه راه كتقليوه في الزيت، الاحسن ديروه في الفران صيحي ودغيا كيوجد. صافي كندهنوه داك النصيص ديال الدجاجه كله كندهنوه مزيان. الا بغيتو ديروا الدجاجه كامله راه كديروها نتوما على حسب. انا درت نص دجاجه غير المبتدئات، وبالنسبه لجوج الناس راه الدجاجه راه ما غاديش يكملوها. واخا كيكون عندنا الدجاج قليل ما كنعكزوش اننا نوجدوه، كيوجد بسرعه وساهل مال. صافي كندهنوها مزيان. صافي نديروها في الطاوه وغادي ندخلوها الفرن اللي سخناه مزيان، خصو يكون سخون. وكنحطوه في الوسط. انا دهنت الطاوه حتى هي وشي ديال الزيت وحطيته فيها وغادي ندخلو الفرن. شتي ديك التحميره كي كتبان اصلا كتبان حمراء قبل ما ندخلوها الفرن. صافي كندخلوه الفرن تقريبا واحد 10 ديال الدقائق. كنطلعو عليه حتى كنشوفو ديك الجليده تحمرات. ملي كتحمر لنا ديك الجليده صافي كنخرجوه وكنقدموه مع لاصوص. نزينو الطبق ديالنا واللي بغيتو بالحامض بالهريسه تيبقى تزيين اختياري. تقدروا تحطوه مع خضره مفوره ولا مصوطيه على حسب كل واحد والاختيار ديالو. ها هو الدجاج راه تحمر مزيان تقريبا واحد
10 ديال الدقيق باش كيجي محمر مزيان. صافي خديت واحد الطبسيل باش نقدمو ونزينو بشرائح ديال الحامض. شتو التالي المرقه كيجي معلكه خاطره، جات لاصوص زوينه. صافي كناخدو الطبسيل فاش غادي نقدموه زينته بشي ديال الخس من الجوانب. غادي نحط المريقه في الوسط، انت تحطوها في الوسط ولا تحطوها من الفوق على حسب. غادي ناخدها غادي نحطها في الوسط. شتو كيفاش كتجي المريقه، كتجي فنه ومعلكه وبنينه، كتجي زوينه. كنتمنى لكم تجربوا، راه غادي يعجبكم بزاف وراه ساهل وغينجح معكم 100%. صافي كنفروها، كنجيبو الدجاج كنحطوه في الوسط بالطريقه هذه. شتو كيفاش كيجي، كنزينوه بشرائح ديال الحامض مصير. من الاحسن الحامض خليوه للتزيين بلا ما ديروه مع المرقه، كيطلق ديك الحموضه. صافي كنزينوه من الفوق بشرائح ديال الزيتون ونص بيض العويدات، درت فيهم الفرماج ديال الساندويش وزيتون كحل وزيتون خضر. تقدروا ديروا فيهم اي حاجه ولا للتزيين الا متوفرين. غير كنزينو بهم. تقدروا ديروا قطع ديال الكاشير، قطع ديال الفرماج الاحمر اللي متواجد عندكم. صافي هذا هو الشكل النهائي ديال الدجاج. صراحه غادي يعجبكم وبنين وغيكفي بالنسبه لجوج الناس لثلاثه ديال الناس، راه كافي. صافي كنشوف المرقه اللي بقات ليا كنضيفها. ها هو الطبق النهائي ديالنا، هو راه وجد بالصحه والراحه. كنتمنى لكم تجربوه، غادي ينال الاعجاب ديالكم. وبالنسبه للمبتدئات، هذه الطريقه السهله وبسيطه انك توجدي الدجاج المحمر اللي تشهيتي بلا ما تحتاجي تمشي للمناسبات ولا تاخديه من سناك. هكا راه افضل حاجه، وبالخصوص في هذا الحجر الصحي. شتو كيفاش كيجي بالصحه والراحه. كنتمنى لكم تجربوه، اللي جربتو تحط لي التعليق ديالها. بالصحه والراحه. شتو التغميره كتجي فنه، كتجي خاطره، وكلشي على التغميره. الدجاج السر ديالو هو التغميره. يلا بصحتكم راحتكم. كنتمنى لا عجبكم الفيديو، ديروا لايك وتفاعلوا معنا في القناه وتابوناو معنا باش ديما يجيكم الجديد في الطبخ، في عالم الطبخ وشيوات اللي في المتناول بالنسبه لاكثر المبتدئات.